أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناتكم مع الدكتور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة الموضوع اللي أنا هتكلم فيه موضوع مهم جدا ويهم صحتنا وحياتنا. في سورة التين ربنا سبحانه وتعالى لما أقسم بالتين والزيتون، دايما ربنا لما بيقسم بحاجة ليها أهمية كبيرة جدا ومهمة جدا. الأول قبل ما أقول لكم الفوائد اللي تعرفوها عن التين والزيتون، عايز أقول لكم على طريقة تعملوا بيها التين والزيتون مع بعض ومزجهم مع بعض نفسه. في دلائل كتيرة جدا بتقول إن مزجهم بطريقة معينة بيخلي ليهم فوائد كبيرة جدا. الطريقة دي أنا كنت بستعملها ويا ريت تتعمل في رمضان. أنت بتجيب التين نفسه وتحطه في برطمان وتحط فوق البرطمان زيت زيتون وتسيبه حوالي أسبوعين، وتبدأ بعد كده كل يوم تاخد زيتونة واحدة منه. وده أهمية التين والزيتون مع بعض. أنا بستعمل الطريقة ديت وليها فوائد كتيرة جدا بستفيد منها واستفادة تامة من التين والزيتون. طيب عايزين نتكلم عن التين والزيتون فوائدهم ايه، علشان خاطر انا لو استعملتهم بالطريقة ديت استفيد منهم، وخصوصا للناس كبار السن اللي زينا. التين والزيتون الاتنين بيعدوا من الأطعمة الشائعة في العالم كله، ومن الممكن انك انت تتناولهم بطرق كتيرة ومختلفة، وأقول لك فوائد كل حاجة لوحديها، وبعد كده جمع الفوائد دي كلها مع بعض بتديك فوائد كل واحد منهم. أول حاجة هنتكلم عن فوائد التين. التين بيعزز صحة الجهاز الهضمي لأن ليه خصائص ملينة للأمعاء، وبيجعله علاج مناسب جدا في حالة الإصابة بالإمساك، وكما إنه من شأنه إنه بيقلل من فرص الإصابة بالإمساك. وتناول التين من شأنه بيساعد في تحسين حركة الأمعاء والتقليل من الأعراض المرافقة للإمساك، مثل زي ألم المعدة والشعور بعدم الراحة. وكمان التين بيحتوي على الألياف الغذائية، وأنا اتكلمت عن الألياف وفوائدها الكتيرة في تحسين صحة الجهاز الهضمي وعملية الهضم. بيحسن صحة القلب والأوعية الدموية، لأن فوائد التين والزيتون بتنبع من فوائد كل واحدة زي ما أنا قلت لكم على حدة، والفوائد دي بتشتمل على فرص لتعزيز صحة القلب والأوعية الدموية. والسبب وراء كده بيعود إلى دور التين في تحسين مستوى ضغط الدم والدهون في مجرى الدم، الأمر اللي بينعكس على صحة القلب والأوعية الدموية. بيسيطر على مستوى السكر في الدم. تناول التين له أثر في السيطرة على مستويات السكر في الدم، ده لأنه من خلال أنه بيحمي الكبد وبيقلل من مستوى الجلوكوز في الدم. وجدت دراسة عملية نشرت في سنة 2017 أن استخدام مستحضر أوراق التين بيساهم في التقليل من إنزيمات الكربوهيدرات المستقبلية، وبالتالي ده بيقلل مستويات السكر في الدم. تاني حاجة ان هو مصدر غني جدا بالعناصر الغذائية. يعني التين بيحتوي
على كثير من المعادن اللي احنا بنحتاجها والفيتامينات والقيم الغذائية المختلفة اللي بتعزى إليها فوائد التين والزيتون، لأن 100 جرام من فاكهة التين بتحتوي على كل على الحاجات دي. يعني 75% من الجرام من البروتين، و2.9 جرام من الألياف، و16 و26% سكر، وفيها كالسيوم بنسبة 35 مللي جرام، وفيها حديد 0.37 مللي جرام، وفيها منجنيز 17 مللي جرام، وبوتاسيوم 232 وبوتاسيوم 232 مللي جرام، وفيها فيتامين ج، وفيها فيتامين أ. كل دي حاجات مهمة جدا موجودة في التين. طيب نيجي بقى نتكلم عن الزيتون. بنستعمل غالبا زيت الزيتون نفسه، اللي فيه بيمتاز بخصائص مضادة للأكسدة اللي ليه عديد من الفوائد الصحية، وأهمها خفض خطر الإصابة بأمراض القلب والسرطان. أنا كنت اتكلمت عن مضادات الأكسدة كتيرة، وفي تحسين لصحة القلب، وبيحتوي على حمض الأوليك اللي هو من الأحماض الدهنية اللي بتحسن وتعزز صحة القلب. وده يعني إن تناول الزيتون بيساعد في خفض خطر الإصابة بأمراض القلب المختلفة. بيعزز صحة الدماغ. بتنبع فوائد التين والزيتون من إن تناول الزيتون بيساعد في إنه يعزز صحة الدماغ ووظائفه. بيعود بقى الأمر إلى احتواء الزيتون على الكثير من القيم الغذائية المهمة للدماغ، ومن بينها فيتامين ه وفيتامين ج اللي قلنا عليه، ومادة البوليفينول الموجودة. بيخفض ضغط الدم. خفض ضغط الدم. الزيتون بيحتوي على مستويات جيدة جدا من الدهون الأحادية غير المشبعة اللي بتعمل على خفض ضغط الدم والكوليسترول المرتفعة. دي من أهميات المهمة جدا للزيتون. ده غير طبعا القيمة الغذائية بتاعت الزيتون اللي بتحتوي على عدد قليل جدا من الدهون، وعدد قليل من الكربوهيدرات، وعدد معقول من البروتين، وفيها كمية كالسيوم كبيرة جدا. كل الحاجات ديت انا يعني مش عايز اقولها عشان ما لخبطكش في ارقام، لكن لو جينا برضو في مش على قد ما هم مفيدين، لكن ليهم بعض الاضرار لازم نعرفها عشان نتجنب ان احنا ناخدها. اول حاجة فيهم نسبة كبيرة جدا من فيتامين كي اللي لازم تتناوله بحذر لو كنت بتاخد حاجة من الحاجات اللي بتعمل سيولة للدم زي الورافرين. وده لأهمية عشان تعمل انتظام لمستوى فيتامين كي في طعامهم الغذائي. وممكن تناول كتير قوي من التين بيسبب اسهال للناس اللي ما عندهمش اسهال. احنا بنقول الناس اللي عندهم امساك ممكن يستعملوا التين، لكن الناس اللي ممكن نستعمله الناس العادية. قلنا ان احنا بنستعمل التين للناس اللي عندهم امساك عشان يعالج لهم الامساك، ولكن ممكن يبقى واحد طبيعي ويحصل له اسهال من الطين ممكن يحصل له اسهال من التين، وعشان كده بنقول للناس تاخد بالها من تناول التين. ده غير في بعض الناس بيبقى عندهم احيانا حساسية من التين. ونيجي لأضرار الزيتون. ممكن بقى بتحصل تحسس، ناس يبقى عندهم حساسية نتيجة الزيتون تجاه الزيتون ناتجة عن الحساسية الموسمية لحبوب لقاح شجرة الزيتون. برضو ما بيحسب، برضو بننصح ان احنا ما نتناولش كتير قوي من ثمرات الزيتون اثناء الحمل او الرضاعة، عشان بيحتوي الزيتون على احماض قوية ومركبات عضوية، ومفيش دراسة عليها حتى الآن نشوف الفوائد أو المضار بتاعتها. والزيتون بيحتوي على مستويات عالية جدا من الصوديوم اللي بتعلي الضغط. علشان كده بننصح الناس انهم ما يتناولوش بسهولة، ولازم يبقى فيه عندهم طريقة سهلة لانهم يتناولوا الزيتون، لان في بعض الناس بيبقى عندهم حساسية. وممكن برضو لو في حد عنده ضغط الدم المرتفع او اضطرابات في القلب او في الرئة او اضطرابات في القلب او الاوعية الدموية،
لازم الناس اللي عندهم الحاجات ديت بكترة ما يستعملوش، لان الصوديوم بيعلي الضغط وبالتالي ما بنستفدش من الزيتون. دي الفوائد اللي قلنا لها على الزيتون، وانا قلت في اول الفيديو طريقة ازاي تستعمل التين والزيتون مع بعض عشان تجتمع فوائدهم معاك. اتمنى ان الفيديو ده يعجبكم، ويا ريت لو عجبك الفيديو اعملوا لايك وشير عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.